أصدقاء، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في القناة ديالي على اليوتيوب. معكم صديقكم كريم الهاني. اول حاجة بغيت نقول لكم شكرا بزاف. la vidéo précédente اللي درنا السيمانة الفايته، الحمد لله un succès، parmi les rares vidéos اللي كيوصلوا le cap ديال 2000 3000 vues. donc شكرا بزاف لكم كاملين، vraiment ça fait plaisir. بالنسبة للناس اللي ما شافوش la vidéo، نخليو لكم بطبيعة الحال في la description. et اليوم فيديو جديد et toujours في هذا ال mois sacré ديال رمضان. ان شاء الله تكونوا كدوزوا رمضان مزيان واموركم غادية بخير مع الصيام وداكشي. donc الله يسهل الامور وتقبل الله. اليوم بغينا نهضر شوية على dans la continuité ديال ال vidéo précédente اللي درت، la continuité في الموضوع ولا في le sujet en général اللي هو ديال الكره. غادي نهضروا بطبيعة الحال على le retour ديال l'équipe nationale من بعد la CAN ولا la défaite ولا ال gros échec اللي عشناه malheureusement في la CAN ديال كوت ديفوار. نتوما النهاية كتخرج منه بهذيك الطريقه، mais bon ماشي مشكل. دابا تيقولك البكا مور الميت خساره، ولكن دابا كاين un retour، وال retour بدا من ال premier match amical contre l'Angola. وكي قبل ما ندخلوا le match ديال l'Angola، غادي نهضروا شوية على l'enchaînement. ما قبل الماتش كانت la conférence de presse ديال وليد، la conférence اللي en général كانت autour ديال بزاف ديال المحاور اللي كنا بغينا نعرفوها: الاختيارات ديالو، علاش لعب X وماشي لعب Y، الغيابات وعلاش الحضور هادو اللعابات جاد اللي جاو. المهم كانوا بزاف ديال les questions، كان c'était un échange اللي كان positif، اللي نقدروا نقولوا plus ou moins استفدنا منه، عرفنا en quelque sorte les choix ديال وليد الركراكي، malgré que كاينين quelques questions اللي ما كانوش واضحين، enfin الاجوبة ديالو اللي ما كانوش واضحين ولا كانوا شوية qui tournent autour du pot كما كنقولوا، ما تيجاوبش مباشرة ولكن تيدور على الجواب. المهم c'est pas grave، ولكن الحاجة اللي يمكن j'étais pas le seul اللي remarquيتها وحاولت اني نقلب من بعد باش نعرف واش بوحدي ولا لا، هو بعض التعالي اللي بان شوية على وليد الركراكي، اللي ماشي انا بوحدي اللي لاحظتها. دخلت لتويتر مورا ال conférence، كنلقى بزاف الناس يقولوا وليد بحال بدا بحال كيتعالى شوية على الصحفيين، وشوية ديال الاجوبة اللي هي كانت agressive شويه. وكان المهم هاد القضية هادي انا تنصح وليد الركراكي نرد منها البال، لان واحد خص يبقى متواضع، واحد خص يبقى pieds sur terre كما كنقولوا، ما يوصل، لان ما درتي مع المغرب والو من غير la Coupe du monde demi-finale، وما غاديش نبقاو عايشين ديما تحت الاطلال ديال demi-finale ديال 2022. صافي، Coupe du monde ساليناها، on a eu un échec في la Coupe d'Afrique juste après. donc دابا faut être réaliste ونبقاو في الواقع ونعيشوا الواقع ديالنا. demi-finale c'est fini، ما نبقاوش كلنا نقولوا demi-finale demi-finale demi-finale. ما يمكنش باش نبقاو ندوزو حنا بحال ديال مكسيكو 86، كون ما نبقاو قرون حنا كنهضروا عليها، c'est même pas une réalisation. donc حنا الا نبقاو نعاودو شي حاجة تكون une réalisation اللي هي magnifique. ديتي une coupe، دابا ما ديتيش une coupe، ال Coupe d'Afrique وصلتي للثمن النهائي وتقصيتي. donc faut arrêter un petit peu، faut se calmer coach وليد، باش ان المغاربة بقاو يحترموك، لان بهذه الطريقة هذه je suis sûr ان المغاربة غادي يكرهوك، اي طلع لهم في الراس بديك الطريقة ديال الاجوبة ودوك التعالي ديال على الصحفيين اللي كيديروا غير خدمتهم. واخا كاينين بعض الصحفيين اللي الاسئلة ديالهم شوية ما كانتش هي هذيك، ولكن ماشي كاملين. donc هذا كان un point اللي كنت باغي نهضر عليه. le deuxième point، في الماتش ديال اكادير، برافو الجماهير ديال اكادير، bravo bravo bravo. صراحة حضور خيالي، sold out، كاع البلايص كلشي تباع. تيفو يا سلام، كيفكرنا في le tifo comeback ديال le 9 اكتوبر 2020 2011 pardon، الا كنتي عاقل عليه، contre la Tanzanie، داك العودة ديال الاسد اللي presque كانت la même idée اللي كانت في الماتش ديال l'Angola في اكادير. donc the comeback ديال the lion is come back ولا lions are come back. donc l'idée كانت زوينة وكتردنا شوية les souvenirs ديال 2011. donc bravo les spectateurs عفوا ديال اكادير، جماهير ديال سوس، برافو عليكم، ما عندي ما نقول. OK، so غندوزو دابا le match en lui-même. انا ما غاديش ماشي محلل رياضي، كانوا كمتابع شنو شفت زعما ببساطه، ماشي تحليل تقني ورياضي وداكشي كامل ديال الناس اللي الخبره. لا، انا كنحترم الناس اللي خدمتهم هذيك، اطر وطنية ولا مدربين ولا خبراء في الكره، ما غاديش نتقارن معاهم. انا كنعطي الراي ديالي كمتفرج مغربي بسيط، باش ما يقوليش شي واحد واش انت محلل واش كذا. لا، انا ماشي محلل، انا غير متابع بسيط جدا. alors donc اول حاجة بطبيعة الحال le résultat 1-0 اللي ça va، نقدروا نقولوا un résultat positif pour un retour من la CAN. رحيمي بطبيعة الحال magnifique، دار خدمة كبيرة في هاد le premier but ولا le but اللي ربحنا به هذا الماتش هذا. كان الدور ديالو كبير، قدر انه يدير une couverture على défenseur اللي خلى انه دار un autogol، donc قاس الكره ودخلات. donc هنا كيبان le poids ديال سفيان رحيمي اللي كيبصم على مستوى كبير بزاف في العين الاماراتي. donc bravo لسفيان، مرحبا به عاوتاني في l'équipe nationale. نمشيو عاوتاني le point le plus important، هو الظهور الاول، ظهور ديال اللاعبين الكبار اللي بانوا معنا. اول واحد هو ابراهيم عبد القادر دياز. ابراهيم دياز اللي دار ماتش كبير بزاف، دار ماتش اللي زعما ما y a rien à dire، match magnifique اللي الجمهور كامل كيصفق، فيما كيشد الكره كيتيغوت، فيما حتى بغى يخرج le changement les salles sous applaudissements. donc c'était magnifique comme ambiance. دار un grand match، بان انه كاين une certaine harmonie مع un certain الياس بن صغير malgré l'âge ديالو، donc ديال 18 عام تقريبا، 19 عام. بانوا ils sont magnifiques في les côtés. ابراهيم دياز les occasions، chaque fois il essaie انه يدخل ال carré 18، يعني كانت la présence ديالو malgré que c'est son premier match، ولكن بين انه عنده ما يقول. et par la même occasion، ما عرفتوش عرفتوها ولا لا، هاد الماتش ديال اكادير ولا ال premier match ديال ابراهيم دياز كيفكرنا في le début ديال حكيم زياش مع المنتخب الوطني اللي كان في نفس الملعب، اللي كان الملعب ديال اكادير. donc هادي pour l'histoire. donc on voit une histoire qui se répète، وكنتمناو انه يبقى في هذا المستوى هذا ويلعب شي حاجة واعرة بزاف، وما يكونش هذا فقط il a essayé d'impressionner ويعجبنا في الماتش الاول باش من بعد نقولوا راه كاينه بلاصتو داكشي. بغينا تكون الاستمراريه، la continuité، هذا هو الاهم، لان الا ما كانش continuité ما نستافدوا منه حتى حاجه. واخا بهرتينا في الماتش الاول، ومن بعد خص la continuité، d'accord؟ كنتمنى انه يبقى بهذا المستوى هذا ويكون ما يكونش من داك النوع ديال اللعابه اللي كيخافوا على رجليهم، لان كنعرفونا كاين بعض اللعابه عندهم la mentalité ديال كيلعب في l'Europe، خصني ما نتبليساش، ما خصنيش نتضرب، ما خصني نبقى disponible l'équipe ديالي. واخا، ولكن غتجي تلعب مع المنتخب وتجي غير تقيس كره وتقصر وتمشي بحالك. ما انا هاد النوع هادو ما عنديش معاهم، و ça je l'ai déjà dit، donc ماشي شي حاجة جديده. alors في l'autre point، عندنا un problème toujours d'efficacité مع ايوب الكعبي. هذا ايوب الكعبي ما بغاش يتفهم لي. ايوب الكعبي في l'équipe ديالو في اليونان الهداف، دابا كتحط ليه كره، pas mal d'occasions اللي جاو لعند ايوب الكعبي، والو، on dirait شي واحد قوس عليه. كيجي للمغرب صافي كيتقادى، ما كيبقاش ايوب الكعبي، كيولي شي حد اخر. et ça بزاف الناس l'ont remarqué. كنا تنقولوا نصيري فيه مشكل، وطبيعه الحال راه بان عاوتاني باش كان changement، نصيري il est out. الكعبي كيجو des occasions قدام رجليه، قدام ال poteau، il fait rien. راه كاين un problème مع الكعبي. انا تنقول انه حان الوقت ان تعطى الفرصة شي حد اخر، d'autres joueurs في l'avant-centre، ما يبقاش الكعبي، يوليو لعابه اخرين. مثلا خلي الياس بن صغير، خلي je sais pas ابراهيم دياز ياخذ بلاصتو. peut-être ابراهيم دياز ينفع احسن من الكعبي à mon avis كمتابع. ما عرفتش واش يقدر يكون avant-centre ولا لا، ولكن كيبان لي انه الطريقة ديال l'engagement في البالون، غادي انه il essaie d'attaquer وداكشي، كيبان لي انه يصلح comme avant-centre، لان ما يمكنش les occasions perdues من عند الكعبي ومن عند النصيري، c'est incroyable. راه ما يمكنش هاد l'inefficacité، voilà، ما عندناش l'efficacité في ال carré 18، ولا خلينا انك تضيع des occasions bêtement. وهذا هو المشكل اصلا اللي عندنا depuis des années، ديك la touche finale باش تسجل ما عندناش. كنتمنى ان دياز مثلا تعطاه الفرصة في هذه القضية هذه، ولا يتحط حداه الياس بن صغير، vu l'harmonie اللي عندهم، vu ان عنده حتى مع اشرف حكيمي، on l'a remarqué بطبيعة الحال انه بان بان كاين واحد نقدروا نديروا un trio ولا même un quadrio ولا شي حاجه، واحد الرباعي اللي داخل فيه حتى زياش، زياش، الياس بن صغير، حكيمي وابراهيم دياز. je pense هاد الرباعي هادو يقدروا يديروا شي حاجة في la ligne d'attaque، يقدروا يديروا شي حاجه، لان بان انه الحمد لله كاينه la communication، كاين بزاف ديال واحد ال vibe اللي ممكن انها تعاون ان l'équipe nationale تولي plus performante وتكون l'efficacité، ونقدروا اننا ما نضيعوش الفرص اللي كيجونا قدام الشبكة ديال المواجهين ديالنا، الفرق الاخرى اللي كنواجهوها. alors نرجعوا لرحيمي. رحيمي صراحة كيبان لي coaching gagnant من عند وليد الركراكي، c'est ce qu'il fallait faire، انه تعطاه l'occasion باش انه يلعب، لان الا ما عطيتيهش des minutes suffisantes انه راه ما يبين لك شنو عنده. وراه بان دابا، بان انه قادر انه يدير شي حاجة في وسط le terrain. une fois جاتو l'occasion، il a essayé، il a pu couvrir المدافع ديال l'Angola وقدر انه. يخليه انه يماركي contre le camp ديالو، لان هذا c'est un effort ديال رحيمي، هو اللي يقدر انه يدير هاد l'occasion هادي. Donc c'est lui اللي دار presque la touche finale باش اننا قدرنا نربحوا هاد الماتش هذا. Donc bravo لرحيمي و bravo لل coach وليد اللي يقدر انه يعطيه الوقت ديالو. كيبين انه رحيمي يستاهل يكون في les 11 titulaires في les prochains matchs. باقي عندنا ماتش مع موريتانيا نهار الثلاث، donc كنتمناو ان شاء الله انه يكون تعطينا شي حاجة positive في هذا الماتش هذا، ولا يكونوا d'autres joueurs اللي تعطيهم l'occasion انهم يبانوا. كيبقى عندنا deux points اللي بغيت نهضر عليهم، وهو un problème اللي يبان لي انا صراحه، ما عرفتش تكونوا متفقين معايا، هو في ال défense. كيبان لي بان نايف اكرد بقى بوحدو في ال défense. كيبان لي ان فاش غانم سايس، je sais pas ce qui s'est passé، كيفاش انه ما قدرش يجي، واش وليد هو اللي قرر ولا سايس ولا، حيت الاجوبة ديال وليد الركراكي في la conférence n'était pas claire، كان انه خص يتوجد الخلف لسايس. Malheureusement ما عندناش، ما كاينش خلف ديال سايس، لان فاش غانم سايس ما لعبش، شكون اللي كان بلاصتو؟ كان يونس عبد الحميد. Donc يونس عبد الحميد c'est une personne âgée، كان خاص انه تكون la relève ويكونوا لاعبين اللي توجدوا la défense باش une fois غانم سايس ما يكونش، يكونوا d'autres défenseurs. كان عبد الكبير عبقار، mais بان ليا بان il est pas plus performant que نايف اكرد. نايف اكرد ما شاء الله performance ديالو ما كاين ما يتقال، واخا ما بقاش مؤخرا كيلعب بزاف مع l'équipe ديال ويست هام، mais performant، كيجري ويمشي ورجع و récupérer ورجع لل défense وعاود يطلع عاوتاني. شحال مرة لقيناه كيطلع pour des occasions، surtout من les corners و les balles arrêtées. كيبان لنا نايف انه كيطلع. Donc on a besoin شي واحد انه il doit l'accompagner، لان سايس خلى un vide في la défense، في les côtés ديال la défense، كيكون اما côté gauche نايف او côté droit سايس ولا l'inverse. Donc هما دابا سايس خلى le vide، خص شي واحد، خصنا une relève من الدراري الجداد، ولا شي واحد من les défenseurs يقدر يكون حتى من البطوله، on sait jamais، ولا شي واحد يقدر انه يعمر هذا الفراغ هذا باش ما نخليوش des vides في la défense، باش ديك le retour en cas d'attaque، contre-attaque، ما يبقاش نايف بوحدو، il se retrouve بوحدو كيجري. خص ضروري شي واحد في المساندة. Et voilà، وهنا كيبقى لنا le dernier point اللي بغيت نهضر عليه، هو اوناحي، عز الدين اوناحي. كيبان ليا هو la faille ديال هذا الماتش هذا. كيبان انه كنت انا نفضل بطبيعة الحال انه، راه قلتها في الفيديو اللي داز، انا كنفضل ان يكون حارث بلاص اوناحي. اوناحي باين انه تالف، ما il est perdu، ما عرفتش علاش، بان انه il est pas performant، باين انه فاقد la compétition. Déjà Olympique Marseille il est remplaçant، or que حارث il est titulaire. Donc normalement un choix اللي خص يكون هو ان حارث اللي هو يكون présent وأناحي يكون remplaçant ولا ما يجيش كاع. Donc ما عرفتش الاختيار ديال وليد في هاد les points هادو، ما كنفهموش. ما يمكنش انك تجيب واحد اللي كيجلس في ال banc de touche وكتخلي واحد اللي كيدير des niveaux واعرين في l'équipe ديالو. زعما c'est illogique، c'est داكشي غير منطقي بتاتا. واخا يكون ال résultat positif، انا بالنسبة ليا y a des questions اللي باقي ما تجاوبوش عليهم. C'est pas convaincant، الاجوبة ديال الوليد sont pas convaincants، غير منطقيين وغير مقنعين بتاتا، لان بان في هذا الماتش هذا ديال l'Angola ان اوناحي il est out of touch، ما il est pas là، pas présent. Donc بانت البلاصة ديال حارث. بالنسبة لي انا نحط حارث تما وماشي اوناحي، malgré les niveaux اللي دار اوناحي في la Coupe du Monde واللي دار في la CAN، ولكن اسمح لي، اوناحي خارج اللعبة في هذه اللحظة هذه، كيبان ليا il est out زعما pour l'instant. Anyway، donc هذا كان الراي ديالي على le retour من بعد la CAN ديال l'équipe nationale ديالنا، les Lions de l'Atlas، اسود الاطلس ديالنا. كنتمنى التوفيق بطبيعة الحال، لان بقى لنا un match amical وغادي ندوزو نيشان الاقصائيات ديال كاس العالم وديال la CAN 2025 اللي غتكون في بلادنا ان شاء الله. Donc التوفيق l'équipe nationale والدراري كاملين، ان شاء الله يديروا de grands matchs. وحنا رجعنا سالينا la CAN، دابا خصنا on doit se focaliser على هادشي المهم، نساو داكشي اللي داز، نساو les échecs، نحيدو علينا la Coupe du Monde، بارك علينا من نصف نهائي، صافي سالينا ديك الهضره، صافي بارك. دابا كنعيشو في 2024 2025، هادشي دابا خصنا نبريباريو ليه. صافي la CAN درنا، ça reste dans l'archive. La Coupe du Monde خلوها في l'archive حتى هي. نعيشو دابا اليوم، نعيشو هاد الوقت اللي حنا فيه دابا باش نبقاو avancer. ما بقينا كنبكيو على الاطلال، عمرنا ما غنزيدو لقدام. Donc هذا ما كان. خليو التعليقات ديالكم على la vidéo، شنو بان لكم على هادشي اللي قلت؟ واش نتوما متفقين؟ شنو هما les points اللي بان لكم مزيانين و les points اللي بان لكم خصهم اعاده النظر؟ الا عجبتكم la vidéo ما تبخلوش علينا بال like، ال partage، وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، وبطبيعة الحال تابعونا انستغرام، تلقاو تحت في la description. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي. تهلاو في راسكم، والسلام عليكم.